هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. هو الله الملك ولا كل شيء. هو الله القدوس ولا كل شيء. هو الله السلام ولا كل شيء. هو الله المؤمن ولا كل شيء. هو الله المهيمن ولا كل شيء. هو الله العزيز ولا كل شيء. هو الله الجبار ولا كل شيء. هو الله المتكبر ولا كل شيء. هو الله الخالق ولا كل شيء. هو الله البارئ ولا كل شيء. هو الله المصور ولا كل شيء. هو الله الغفار ولا كل شيء. هو الله القهار ولا كل شيء. هو الله الوهاب ولا كل شيء. هو الله الرزاق ولا كل شيء. هو الله الفتاح ولا كل شيء. هو الله العليم ولا كل شيء. هو الله القابض ولا كل شيء. هو الله الباسط ولا كل شيء. هو الله الحافظ ولا كل شيء. هو الله الرافع ولا كل شيء. هو الله المعز ولا كل شيء. هو الله المذل ولا كل شيء. هو الله السميع ولا كل شيء. هو الله البصير ولا كل شيء. هو الله الحكم ولا كل شيء. هو الله العدل ولا كل شيء. هو الله اللطيف ولا كل شيء. هو الله الخبير ولا كل شيء. هو الله الحليم ولا كل شيء. هو الله العظيم ولا كل شيء. هو الله الغفور ولا كل شيء. هو الله الشكور ولا كل شيء. هو الله العلي ولا كل شيء. هو الله الكبير ولا كل شيء. هو الله الحفيظ ولا كل شيء. هو الله المقيت ولا كل شيء. هو الله الحسيب ولا كل شيء. هو الله الجليل ولا كل شيء. هو الله الكريم ولا كل شيء. هو الله الرقيب ولا كل شيء. هو الله المجيب ولا كل شيء. هو الله الواسع ولا كل شيء. هو الله الحكيم ولا كل شيء. هو الله الودود ولا كل شيء. هو الله المجيد ولا كل شيء. هو الله الباعث ولا كل شيء. هو الله الشهيد ولا كل شيء. هو الله الحق ولا كل شيء. هو الله الوكيل ولا كل شيء. هو الله القوي ولا كل شيء. هو الله المتين ولا كل شيء. هو الله الولي ولا كل شيء. هو الله الحميد ولا كل شيء. هو الله المحصي ولا كل شيء. هو الله المبدئ ولا كل شيء. هو الله المعيد ولا كل شيء. هو الله المحيي ولا كل شيء. هو الله المميت ولا كل شيء. هو الله الحي ولا كل شيء. هو الله القيوم ولا كل شيء. هو الله الواجد ولا كل شيء. هو الله الماجد ولا كل شيء. هو الله الواحد ولا كل شيء. هو الله الأحد ولا كل شيء. هو الله الصمد ولا كل شيء. هو الله القادر ولا كل شيء. هو الله المقتدر ولا كل شيء. هو الله المقدم ولا كل شيء. هو الله المؤخر ولا كل شيء. هو الله الأول ولا كل شيء. هو الله الآخر ولا كل شيء. هو الله الظاهر ولا كل شيء. هو الله الباطن ولا كل شيء. هو الله الولي
على كل شيء، هو الله المتعالي على كل شيء، هو الله البر على كل شيء، هو الله التواب على كل شيء، هو الله المنتقم على كل شيء، هو الله العفو على كل شيء، هو الله الرؤوف على كل شيء، هو الله الملك الملك على كل شيء، هو الله ذو الجلال والإكرام على كل شيء. الحمد لله ذي العزة والكبرياء، وصلى الله على محمد خاتم الأنبياء.